مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. والله يختص برحمته من يشاء والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يكاد البرق يخطف أبصارهم يكاد البرق
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله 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 عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان وحفظناها من كل شيطان رجيم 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 وحفظناها من كل شيطان رجيم
وحفظا من كل شيطان مارد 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 وحفظا من كل شيطان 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 وحفظا من كل شيطان. اللهم إنا نعوذ بك من إبليس وجنوده من إبليس وجنوده من إبليس وجنوده من إبليس وجنوده. اللهم إنا نعوذ بك من إبليس وجنوده. اللهم إنا نعوذ بك من إبليس وجنوده. اللهم إنا نعوذ بك من إبليس وجنوده. وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله لا قوة إلا بالله. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا، بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وهو العزيز الغفور، الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء
حول ولا قوة إلا بالله. सुन लो क्या कर रहे हैं। وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ورحمة للمؤمنين ورحمة للمؤمنين ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو جعلناه قرآنا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا مرضت فهو يشفين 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 وإذا مرضت فهو يشفين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب
ومن شر النفاثات في العقد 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 ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم ولكن الله
وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس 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 واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم قال النار مثواكم قال النار مثواكم قال النار مثواكم. छोड़ना इसको छोड़ना है? कितनी दफा किया वादा? हाँ हाँ भावलपुर ऐसे कितनी दफा किया वादा? ओ अदू वल्लाह अल्लाह का दुश्मन है तू अल्लाह का दुश्मन है अल्लाह के बंदों का दुश्मन है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन हो तुम अल्लाह के दुश्मन हो. उखरुज अदू वल्लाह. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله لا قوة لا قوة. احسبوهم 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 من الرأس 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 احسبوهم من الرأس. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله على ما آتاهم الله على ما آتاهم الله على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار
النار مثواكم قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام. जिन ख़वातीन को ये जो हैज़ का मसला होता है या रहम में दर्द होता है, पेट में हमेशा दर्द रहता है, हमेशा, वो अपने पेट के ऊपर दायां हाथ रखेंगे इंशाल्लाह और आंखें बंद, वालेकुम सलाम, अपनी आंखें बंद रखेंगी पूरी तवज्जो के साथ और इन आयात को समझने की कोशिश करें। अभी मैं इंशाल्लाह आयातुल अरहाम जो आयातुल रहम है वो मैं पढ़ूंगा इंशाल्लाह, क्योंकि सबसे ज्यादा ख़वातीन को जो शयातीन डिस्टर्ब करते हैं वो रहम में दाखिल होकर करते हैं। उनका जो रहने की जो जगह होती है जिस्म के अंदर, सबसे ज्यादा ख़वातीन में वो रहम है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन्नास इन कुंतुम फी रैबिन मिनल बअथ फइन्ना खलक़नाकुम मिन तुराब थुम्मा मिन नुत्फ़तिन थुम्मा मिन अलक़तिन थुम्मा मिन मुज़ग़तिन मुख़ल्लक़तिन व ग़ैरि मुख़ल्लक़तिन लिनुबय्यिन लकुम व नुक़िर्रु फ़िल अरहाम मा नशाअ ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج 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 وأنبتت من كل زوج بهيج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام ويعلم ما في الأرحام ويعلم ما في الأرحام ويعلم ما في الأرحام ويعلم ما في الأرحام
ويعلم ما في الأرحام ويعلم ما في الأرحام ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام और वही जानता कि रहम के अंदर क्या है। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا। तुम्हें नहीं पता कि तुम कहाँ से रिज़्क़ इकट्ठा करते हो। وما تدري نفس بأي أرض تموت। और तुम्हें यह भी नहीं पता कि तुम्हारे मरने की जगह कौन सी, तुमने कहाँ पे मरना, कहाँ पे पैदा हुए, कहाँ पे अल्लाह ने तुम्हें मारना, किसी को कुछ मालूम नहीं, हत्ता कि ना किसी जिन को ना किसी इंसान को। वमा तदरी नफ्सुन बिअय्यि अर्दिन तमूत। अल्लाह ने कौन सी तुम्हारी मरने की जगह कौन सी रखी हुई। अल्लाहु अकबर। इन्न अल्लाह अलीमुन खबीर। अल्लाह ताला जानने वाला है, खबर रखने वाला है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم
منه اسمه المسيح عيسى بن مريم، إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. اللهم أبطل السحر صنع من اليهود. اللهم أبطل السحر صنع من النصارى. اللهم أبطل السحر صنع على الأرحام. اللهم أبطل السحر صنع من الهندوس والبوذيين. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليكم يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اخرج إني لك من الناصحين. إن الله مخرج ما تحذرون فاخرج إنك من الصاغرين. فاخرج إنك من الصاغرين. اخرج منها مذءوما مدحورا
اخرج منها مذءوما مدحورا اخرج منها مذءوما مدحورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان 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 وما هو بميت ومن ورائه عذاب ومن ورائه عذاب غليظ ومن ورائه عذاب غليظ. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم أخرج السحر من الأجساد النساء. دعاء के लिए हाथ उठाएं सब इंशाअल्लाह. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد كله دقه وجله. اللهم لك الحمد يا من توحدت بالملكوت والجبروت. ملكت فقهرت خلقت فأمرت لا تغيب ولا تفوت. سبحانك أنت الواحد العظيم في جلاله وقدسه. أنت الكبير المتعال العالم بكل حال يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من أعين العائنين وحسد الحاسدين وسحر الساحرين. لا تحول ولا تزول لا تغيب ولا تفوت. قائم بنفسك سبحانك أنت الواحد العظيم في جلاله وقدسه. أنت الكبير المتعال العالم بكل حال يا رب العالمين. العليم بأحوال جنه وإنسه. العليم بأحوال جنه وإنسه. العالم بكل حال
سبحانك أنت المتكبر ذو الجلال والإكرام. نحمدك سبحانك بحمد الأنبياء والأولياء والصالحين والملائكة المقربين. اللهم إنا نحمدك بما تحب أن تسمع من عبادك حمدا. اللهم إنا نحمدك حمدا كثيرا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا وارحم موتانا وموتى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين يا رب. لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانه. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانه. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا. اللهم اغفر لنا وارحمنا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من كل سوء. اللهم إنا نعوذ بك من كل شر. اللهم إنا نعوذ بك من كل عين. اللهم إنا نعوذ بك من كل عين وبرد العين ووصب العين ومن كل عين لامة ومن كل عين لامة ومن كل عين لامة يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانه. يا رب لك الحمد. ये वाला जो रुकिया भी मैंने आपको थोड़ा सा सुनाया है, ये कोशिश करें कि हर शख्स अपने पास मोबाइल में, कार्ड में, किसी भी जगह पे अपने पास इसको ज़रूर महफूज रखें। बहुत ही मुफीद इंशाअल्लाह। या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी लिजलाली वजहिका वअज़ीम सुल्तानिह। अल्लाहुम्मा इग़फिर लना वरहमना या रब्बल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक व अन'म अला नबियिना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أبطل السحر الحيض. اللهم أبطل السحر المرض. اللهم أبطل السحر العشاق الجن. اللهم أبطل السحر العشاق الجن. اللهم أبطل السحر العشاق الجن. اللهم أبطل السحر الزنا. اللهم أبطل السحر الوسوسة والقهر. اللهم أبطل السحر الوسوسة والقهر. اللهم أبطل السحر الوسوسة والقهر. اللهم أبطل السحر التفريق بين الزوجين. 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 اللهم أبطل السحر الحراق الجن. اللهم أبطل السحر الحراق الجن يا رب العالمين. اللهم أبطل السحر المدفون. اللهم أبطل السحر المأكول. اللهم أبطل السحر المشروب. اللهم أبطل السحر المشروب. اللهم أبطل السحر من الجان. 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 اللهم أبطل السحر. جاء من العين والحسد. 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 اللهم أبطل السحر المدفون. اللهم أبطل السحر التفريق بين الزوجين. اللهم أبطل السحر التفريق بين الزوجين. اللهم أبطل السحر التفريق بين الزوجين. اللهم أبطل السحر الطلاق. اللهم أبطل السحر الطلاق.
اللهم أبطل السحر الطلاق يا رب العالمين. اللهم أبطل السحر الوسوسة والقهر. اللهم أبطل السحر الوسوسة والقهر. اللهم أبطل السحر. أبطل السحر. اللهم أبطل السحر المأكول. اللهم أبطل السحر تعديل الزواج. اللهم أبطل السحر تعديل الزواج. تعديل الزواج. تعديل الزواج. اللهم أبطل السحر في الأرحام. اللهم أبطل السحر في الأرحام. اللهم أبطل السحر في الرحم. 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 في الأرحام. في الأرحام. في الأرحام. في الأرحام. اللهم أبطل السحر. اللهم أبطل السحر في الأرحام. या अल्लाह जो जादू मछली के पेट के अंदर किया गया अल्लाह उसको बातिल कर। या अल्लाह जो जादू दफन किया गया अल्लाह उसको बातिल कर। या अल्लाह अगर किसी मछली को दफन किया गया अल्लाह उसको बातिल कर। या अल्लाह उस जादू को बातिल कर। या अल्लाह जो जादू जुबान बंदी के लिए किया जाता है अल्लाह उस जादू को बातिल कर। या अल्लाह हमें मालूम है कि अल्लाह जादू भी तेरे हुक्म से ही असर करता है। या अल्लाह उस जादू को बातिल कर। या अल्लाह हर उस जादू को बातिल कर जो तेरे बंदों को तकलीफ में मुब्तला करता है। या अल्लाह हर किस्म के जादू को बातिल कर। या अल्लाह हम सबको शिफाए कामिल आजिल अता फरमा। या अल्लाह हम सबको शिफाए कामिल आजिल अता फरमा। या अल्लाह हम सबको शिफाए कामिल आजिल अता फरमा। اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. और इंशाअल्लाह بإذن الله تعالى इंशाअल्लाह